السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في فيديو النهاردة إن شاء الله هنشتغل مع بعض الموديل الجميل ده. الشنطة دي ميزتها إنها كبيرة وواسعة من جوه. عايزة أوريكم مساحة الشنطة من جوه، شايفين حجم الشنطة من جوه والعمق بتاعها. عايزة أديكم بقى مقاسات الشنطة هنا. عندي الشنطة من اليد لحد بداية القاعدة 44 سنتي، وعندي عرض الشنطة 42 سنتي. ارتفاع الشنطة من هنا لهنا كده 25 سنتي. عندي كمان مقاسات القاعدة 26 سنتي، والعرض 9 سنتي. الخيط اللي انا استعملته في الشنطة هنا كان خيط سلسلة، والسمك بتاعه كان 3 مللي، واستعملت معاه ابرة مقاس رقم 4.5. فيلا كده بينا نبدأ على خطوات العمل كده. بس بفكركم لو لسه اول مرة بتشوفوني ما تنسوش بقى تشتركوا عندي في القناة، وكمان اهم حاجة تفعلوا الجرس وتسيبوا لي كده كومنت تقولوا لي ايه رأيكم في الشنطة بتاعت النهاردة، وكمان شاركوني كده بتشاهدوني من اي بلد. يلا بينا نبدأ على خطوات العمل. هنبدأ نعمل كده عقدة بداية، وهنرتفع 11 غرزة سلسلة. كده معانا 11 غرزة سلسلة. مقاس السلسلة هنا معايا 7 سنتي. هنتخطى كده أول غرزة وهنروح في ظهر السلسلة التانية. هنلف السلسلة كده، في ارتفاعات بتكون ورا، هي دي اللي بنبدأ نشتغل فيها. هنتخطى أول غرزة ونروح في ظهر السلسلة التانية ونشتغل غرزة حشو. فوق كل غرزة كده في ظهر السلسلة بنشتغل غرزة حشو. كده معانا 10 غرز حشو. هنرتفع سلسلة ونلف الشغل، نشتغل كده تحت الحلقتين غرزة حشو. فوق كل غرزة كده بتشتغل غرزة حشو. معانا 10 غرز حشو. خدوا بالكم ان اخر غرزة بتكون جاية بميل بالشكل ده. بنرتفع سلسلة ونبدأ نكرر كده نشتغل غرز حشو تحت الحلقتين لحد ما نكمل ال10 غرز حشو اللي معانا، وبعدين نرتفع سلسلة ونلف الشغل ونبدأ نكرر كده عدد من السطور، وبعدين نرجع علشان نكمل مع بعض. خلاص ارتفعنا 34 سطر من غرزة الحشو. الارتفاع عندي هنا 25 سنتي، والعرض يعني 7.5 سنتي. هنبدأ دلوقتي نحوط القطعة بتاعتنا بغرز الحشو. هنحتاج لماركر علشان نعلم أول غرزة معانا في السطر. هاجي كده في آخر غرزة اشتغلنا فيها غرزة حشو، هنشتغل كمان في نفس المكان كده غرزة حشو، ودي هتكون أول غرزة معانا في السطر وهنحط فيها الماركر. شايفين الحلقة المايلة دي؟ هدخل كده تحت الحلقتين اللي فوق، ويكون معايا حلقة تحت علشان ما يحصلش فراغ معايا في القاعدة، واشتغل غرزة حشو. الغرزة اللي بعدها بتكون عبارة عن عقدة بالشكل ده، بدخل تحتها كده واشتغل حشو. حلقة مايلة، باخد كده الحلقتين اللي فوق بس واشتغل غرزة حشو. العقدة مرة هيقابلنا حلقة مايلة ومرة هيقابلنا عقدة. كده بنشتغل فوق كل سطر اشتغلناه او ارتفعناه غرزة حشو. حلقة مايلة، عقدة، بنكمل كده لحد ما نوصل لاخر غرزة معانا في السطر.
كده خلاص وصلنا لاخر غرزة معانا. شايفين اول غرزة معانا هنا في الغرز دي، في ال10 غرز دول، هنيجي كده في اول غرزة وهنشتغلها تزايد، يعني هنشتغل غرزتين في نفس المكان. ادي اول غرزة وادي تاني غرزة في نفس المكان، ونبدأ نكمل فوق كل غرزة غرزة حشو واحدة ما عدا اخر غرزة هنشتغلها برضو تزايد. وصلنا لاخر غرزة، اخر غرزة هنا هنشتغل فيها غرزتين حشو. عندي هنا الحلقة المايلة، هدخل كده تحت الحلقتين واشتغل حشو. بناخد خيط البداية ده برضو ننضفه كده واحنا شغالين، العقدة نشتغل حشو، وبنكمل كده لحد ما نوصل لاخر غرزة معانا في السطر. كده خلاص وصلنا لاخر غرزة في السطر. هنبدأ برضو نيجي في اول غرزة هنا من ال10 غرز دول، وفي اول غرزة هنشتغلها تزايد غرزتين في نفس المكان. وبكمل كده فوق كل غرزة غرزة حشو واحدة لحد ما بنوصل للغرزة اللي فيها الماركر. كده خلاص بعد ما حوطنا القاعدة كلها بغرز الحشو، المقاس النهائي للقاعدة هنا 26.5 سنتي، والعرض 9 سنتي. يبقى هنبدأ نشتغل سطر بس من غرزة الحشو في الحلقة الخلفية. هنيجي كده في أول غرزة هناخد الحلقة الخلفية والحلقة كمان اللي بتكون تحتها دي، شايفين العقدة الصغننة اللي تحتها دي هناخدها كمان معانا كده، ونشتغل غرزة حشو. غرزة الحشو الأولى دي هنعلمها بالماركر، ندخل في الغرزة اللي بعدها وناخد كمان الحلقة اللي بتكون تحتها دي. هي حلقة صغننة كده خالص بتكون تحت الحلقة الخلفية. بالشكل ده. لو احنا لفينا الشغل بتاعنا كده، شايفين ايه الحلقات الصغننة اهي، هي دي اللي بناخدها مع الحلقة الخلفية. تمام، بنبدأ نكمل كده لحد ما بنوصل لآخر غرزة معانا في السطر. كده خلاص بعد ما خلصنا السطر من غرزة الحشو في الحلقة الخلفية، دلوقتي بقى هنبدأ نيجي في أول غرزة اللي فيها الماركر دي، وهندخل كده تحت الحلقتين وهنقفل بغرزة منزلقة. هنرتفع 4 سلاسل، 1 2 3 سلاسل بمثابة عمود، وهرتفع كمان سلسلة. السلسلة رقم 3 دي هنعلمها بالماركر، يعني احنا ارتفعنا 3 سلسلة، والسلسلة الثالثة حطينا فيها الماركر وارتفعنا كمان سلسلة. في نفس المكان او في نفس الغرزة اللي احنا قفلنا فيها بمنزلقة هشتغل غرزة عمود. يبقى 3 سلسلة بمثابة عمود، واشتغلنا سلسلة، وبعدين في نفس المكان اشتغلنا كمان عمود. هنتخطى غرزة وفي اللي بعدها هنشتغل عمود. بطلع من حلقتين في حلقتين، ارتفع سلسلة، الف الخيط كده على الابرة وانزل في نفس المكان اشتغل كمان عمود. بنشتغل غرزة في عبارة عن عمود سلسلة عمود في نفس المكان، نتخطى غرزة وفي اللي بعدها نشتغل غرزة في عبارة عن عمود سلسلة عمود في نفس المكان. نتخطى غرزة وفي اللي بعدها نشتغل غرزة في عبارة عن عمود سلسلة
عمود في نفس المكان. بنبدأ نكرر، نتخطى غرزة وفي اللي بعدها غرزة في، عمود، سلسلة، عمود في نفس المكان، واهم حاجة ما ننساش السلسلة. نتخطى غرزة وفي اللي بعدها نشتغل عمود، سلسلة، عمود في نفس المكان، نتخطى غرزة وفي اللي بعدها نشتغل عمود، سلسلة في نفس المكان، كمان عمود. بنكرر كده بنفس الطريقة لحد ما بنوصل لآخر غرزة معانا في السطر. عمود، سلسلة، عمود في نفس المكان. كده خلاص وصلنا لآخر السطر. عندي هنا اتخطى غرزة وفي اللي بعدها هشتغل غرزة في عبارة عن عمود، سلسلة، عمود في نفس المكان. ومن السطر التاني هنبدأ نغير اللون بتاعنا. شايفين الغرزة اللي فيها الماركر دي؟ بدل ما نسحب الخيط الغامق ده، لا احنا هنقفل السطر باللون الجديد. هنثبته بايدينا هنا كده، هنشيل الماركر، بدخل في الغرزة رقم 3. تمام؟ وبدل ما اسحب الخيط اللي انا كنت شغالة بيه، لا انا هسحب اللون الجديد، بس هنثبته بايدينا هنا كده، والف الخيط كده على الابرة، وابدأ اطلع من السلسلة الثالثة ومن الحلقة كمان اللي كانت موجودة على الابرة. هنا كده ببقى ماسكة الخيطين دول كده مع بعض علشان الغرزة تفضل ضيقة معايا، واجي في الفراغ اللي كانت مكوناه السلسلة ده، وادخل في الفراغ واسحب الخيط واشتغل غرزة حشو، وارتفع 2 سلسلة، 1 2، والسلسلة رقم 2 دي هنعلمها بالماركر. هرتفع كمان سلسلة وفي نفس المكان هنشتغل كمان عمود. الخيط اللي احنا كنا شغالين بيه في السطر اللي فات مش هنقطعه ولا حاجة، احنا هنجيبه كده على جنب وهنكمل شغل. شايفين حرف الفي ده احنا كنا بنشتغل عمود، سلسلة، عمود. احنا هنيجي في فراغ السلسلة ده، شايفين الفراغ اللي مكوناه السلسلة بين العمودين ده، هنلف الخيط كده على الإبرة وندخل جوه حرف الفي ونشتغل عمود، سلسلة، عمود في نفس المكان. نروح لحرف الفي اللي بعده ونشتغل عمود، سلسلة، عمود في نفس المكان. حرف الفي اللي بعده نشتغل عمود، سلسلة، عمود في نفس المكان. ونكرر في كل في بندخل كده فراغ السلسلة ونشتغل عمود، سلسلة، عمود في نفس المكان. غرزة سهلة قوي وكمان بتنجز معايا في الشنطة بسرعة. بنكمل كده لحد ما بنوصل لآخر غرزة معانا في السطر. كده خلاص وصلنا لآخر السطر. اشتغل آخر غرزة معاكم، عمود، سلسلة، عمود في نفس المكان. وهنبدأ نيجي دلوقتي في الغرزة اللي فيها الماركر دي، احنا هنبدأ نغير اللون، فهنشيل الماركر وادخل كده في نفس المكان اللي كان فيه الماركر ده. هنبدأ دلوقتي نسيب الخيط ده كده على جنب، واخد الخيط الغامق واقفل بيه السطر بتاعي. هلف الخيط كده على الإبرة واطلع من السلسلة دي واطلع كمان من الحلقة اللي على الإبرة. شايفين الفراغ اللي مكوناه السلسلة عندي هنا ده؟ بدخل فيه كده واشتغل غرزة حشو وارتفع 2 سلسلة، 1 2، والسلسلة التانية دي بنحط فيها الماركر. ارتفع كمان سلسلة وفي نفس المكان ادخل تاني كده واشتغل غرزة عمود. اروح للفي اللي بعدها
اهي. هدخل كده في فراغ السلسلة واشتغل عمود سلسلة عمود في نفس المكان، ونكرر بنفس الطريقة. جوه حرف الفي في الفراغ بتاع السلسلة ده ادخل واشتغل حرف في جديد، عمود سلسلة عمود في نفس المكان. هنبدأ كده بقى نكمل بنفس الطريقة لحد ما نوصل لآخر السطر. وبرده في السطر اللي بعده هنغير اللون، يعني احنا في كل سطر هنبدل ما بين اللونين اللي احنا شغالين بيهم دول، ونقفل السطر بنفس الطريقة وبرده نغير اللون بنفس الطريقة اللي احنا اشتغلناها مع بعض. انا هرتفع كده بجسم الشنطة وبعدين نرجع علشان نكمل كده. انا ارتفعت هنا 17 سطر. هنبدأ دلوقتي نقفل السطر بتاعنا في السلسلة التانية بغرزة منزلقة، وغرزة المنزلقة دي هعلمها بالماركر علشان دي أول غرزة معايا في السطر. هاجي بغرزة السلسلة في الحلقة الخلفية واشتغل غرزة منزلقة، وهاجي في العمود في الحلقة الخلفية كده واشتغل غرزة منزلقة. العمود هشتغل منزلقة، يعني فوق كل غرزة اشتغلناها نشتغل غرزة منزلقة. عندي السلسلة هشتغل في الحلقة الخلفية كده للسلسلة غرزة منزلقة، العمود الحلقة الخلفية نشتغل منزلقة. هنكمل كده كل السطر ده لحد ما نوصل للماركر. كده خلاص وصلنا لآخر السطر. اشتغلنا في الحلقة الخلفية لكل غرزة غرزة منزلقة بالشكل ده. عندي هنا ارتفاع الشنطة 26 سنتي والعرض 41 سنتي. هنبدأ دلوقتي ان احنا نحدد مكان اليد بدل ما نقعد نعد، علشان في ناس ما بتحبش تعد الغرز. فهنبدأ نقسم الشنطة بالنص بالشكل ده، وهنيجي في الغرزة اللي في نص الشنطة هنا وهنحط فيها ماركر، ونفس الكلام الناحية التانية في نص الشنطة كده هنحط ماركر. احنا عايزين نحدد مكان اليد هنا، فهنبدأ ان احنا نفتح الشنطة بالشكل ده ونجيب الماركر ده على ده بالشكل ده، الغرزتين كده قصاد بعض. تمام اهو بالشكل ده. وهبدأ ان انا في نص الغرز هنا احط ماركر، والناحية التانية احط ماركر بالشكل ده. طيب احنا عايزين نحدد فين بداية اليد ونهايتها. الماركر اللي في النص ده هتنيه على الماركر اللي في الجنب ده بالشكل ده. نجيب الغرزتين قصاد بعض كده، وفي النص هنا هحط ماركر. خدوا بالكم علشان ده ماركر بتاع البداية. ممكن نحفظ لونه او يعني الماركر الباقي كله يكون بنفس اللون، وده بداية السطر يكون بلون مختلف. انا خلاص حفظت ان هو لونه موف فاتح. هحدد المكان التاني ان انا اتني الماركر اللي في النص ده على الماركر اللي في الجنب ده، غرزتين قصاد بعض، واجي في نص الغرز هنا احط ماركر. ونفس اللي احنا عملناه هنا بنعمله على الناحية التانية. الماركر اللي في النص ده ابدأ اتنيه على الماركر اللي في الجنب هنا كده، واحط الماركر في الغرزة اللي في النص هنا. نفس الكلام مع الماركر اللي هنا عشان اعرف فين اخر اليد عندي. هتني الاثنين دول على بعض كده. اللي حابب يعد مفيش مشكلة، بس دي طريقة اسهل بدل ما نقعد نعد الغرز بتاعتنا بالشكل ده. احنا كده حددنا فين مكان اليد بتاعتنا. ده كده بداية السطر عندي. هاجي برضو في الحلقة الخلفية وهشتغل غرزة
منزلقة، وهحط الماركر مكانه وهبدأ اشتغل غرز منزلقة لحد ما نوصل للماركر اللي هو بداية اليد. هبدأ اجي في الغرزة اللي فيها الماركر اللي هي بداية اليد واشتغل غرزة منزلقة وابدأ ارتفع 70 غرزة سلسلة. كده خلاص ارتفعت 70 غرزة سلسلة. اهم حاجة السلسلة تكون في اتجاه واحد بالشكل ده، وابدأ اجي في الغرزة اللي فيها الماركر هنا واجي في الحلقة الخلفية ونشتغل غرزة منزلقة، وابدأ اكمل غرز منزلقة لحد ما نوصل لبداية اليد التانية هنا. كده وصلنا للماركر اللي في الناحية التانية. ده كده مكان بداية اليد، فهنيجي في الغرزة دي وهنشتغل غرزة منزلقة ونرتفع برضو 70 غرزة سلسلة زي ما اشتغلنا الناحية التانية. كده خلاص خلصنا ال70 غرزة سلسلة، وبرضو لازم نتأكد ان السلسلة في اتجاه واحد. ونيجي برضو في الحلقة الخلفية للغرزة اللي فيها الماركر هنا ونشتغل غرزة منزلقة، ونكمل فوق كل غرزة غرزة منزلقة لحد ما نوصل لليد في الناحية التانية هنا. جينا عند الماركر اللي في بداية السطر، كده هنبدأ سطر جديد. برضو هنبدأ نشتغل بغرزة المنزلقة. اهم حاجة بس ما ننساش ان احنا نحط الماركر ده تاني مكان. وبرضو في الحلقة الخلفية كده لكل غرزة بنشتغل غرزة منزلقة. شايفين كده دي اخر غرزة معايا في الغرز دي مش في السلسلة، فانا هتخطاها وهنبدأ نروح في ظهر السلسلة. شايفين كده حرف الفي ده هدخل في ظهره في الحلقة اللي بتكون في الظهر دي، حرف الفي قدامي اهو، وهشتغل غرزة منزلقة. الغرزة اللي بعدها هدخل كده في ظهر السلسلة برضو ونشتغل منزلقة. اهم حاجة بس ما نضيقش ايدينا واحنا بنشتغل غرزة المنزلقة. طيب اللي ايده ضيقة قوي ممكن نكبر الابرة نص درجة. بنكمل كده لحد ما نوصل لاخر اليد اللي هي هنا. كده خلاص وصلنا لاخر اليد، اخر غرزة اهي. اول غرزة من الغرز دي مش بشتغل فيها السطر ده بس، هو اللي بتخطى الغرزة الاولى دي واروح في الغرزة التانية وابدأ اشتغل غرزة منزلقة على طول. يبقى احنا الغرزة اللي بنتخطاها دي بنتخطاها في اول سطر بس، بنشتغل على اليد غرز منزلقة. تمام. بنكمل كده بنفس الطريقة فوق كل غرزة غرزة منزلقة.
الناحية التانية طبعا ده اول سطر هنشتغله اهو منزلقة على اليد، فهنتخطى اول غرزة هنا من الغرز اللي في الشنطة نفسها، ونروح نشتغل في اول غرزة في اليد غرزة منزلقة، وابدأ اكمل كده غرز منزلقة لحد ما اوصل لاخر اليد. كده وصلنا لاخر اليد، هنشتغل في اخر غرزة غرزة منزلقة، واول غرزة من الغرز دي اللي هي في الشنطة نفسها بتخطاها. احنا كده في اول سطر لسه اهو في الغرز اللي اشتغلناها على اليد، فبتخطى اول غرزة من الغرز بتاعت الشنطة هنا وبروح على الغرزة اللي بعدها واشتغل غرزة منزلقة. يبقى الخطوة دي انا مش هكررها تاني، وابدأ اشتغل غرز منزلقة في الحلقة الخلفية. هبدأ اكمل بنفس الطريقة. اهم حاجة بس ما ننساش الماركر اللي في بداية السطر ده ان انا احطه تاني مكانه، وبرضو على اليد اشتغل غرز منزلقة في الحلقة الخلفية، وابدأ اشتغل كده عدد من السطور من غرزة المنزلقة في الحلقة الخلفية، وبعدين نرجع علشان نكمل مع بعض. كده خلاص بعد ما خلصت 4 سطور من غرزة المنزلقة، دلوقتي بقى هننهي السطر بتاعنا. انا هنا هقطع الخيط وهطلع بيه من هنا كده، وهنبدأ ننهي السطر بتاعنا بإبرة التنظيف. هنبدأ نتخطى الغرزة اللي كان فيها الماركر، وهنروح في الغرزة اللي بعدها كده تحت الحلقتين، وارجع ادخل تاني من نفس المكان اللي كان طالع منه الخيط، وبدخل كمان في الحلقة اللي بتكون تحته دي بالشكل ده، وابدأ ان انا انضف الخيط واثبته تحت الغرز. وده كده شكل شنطتنا بعد ما خلصت. اتمنى كده يا رب فيديو النهارده يكون عجبكم واستفدتوا منه. ما تنسوش كده لو لسه مكملين معايا لحد دلوقتي وناسين تشتركوا في القناه، يساعدني طبعا انضمامكم للقناه. اشوفكم كده على خير في فيديو جديد ان شاء الله. باي باي.